بسم الله وما شاء الله، بسم الله وما شاء الله. شوفي شوفي بنتي الغالية، شوفي البسيسة هذه بسيستنا بنتي السمحة، هذه بسيسة تونس كاملة، لا ساحلية ولا جنوبية ولا غربية ولا شرقية. هذه بسيسة فيها من الفم والملاء، من الفواكه المكسرة للحبوب للحشايش للك الزرارع اللي تنحلنا الهواء والامراض. بسم الله وما شاء الله. الذواقة يشبعوا به، والضعاف زاد يتفرهدوا به. صلي على النبي، صلي على النبي، خيرة ربي. من القماحة للجلجلانة للحماسة للوازة، كعبة البوفريوة لكعبة الزوزة. اي الزوزة ما لا باش ترجع لنا شوية دماغنا وشوية، خاصة في الفترة دي وشوية الذاكرة اللي مشوا من التعب. مالا شنو القشرة البرقدان تفوحنا، شوية البسباس، شوية حبة الحلاوة وبرا عاد شوية الدراع. مالا ما ننسوش شوية شوي شواشي ورد، شوش ورد. احنا نقولوا شوش ورد، العباد يقولوا، اما الناس يقولوا شواشي ورد. يا سيدي فاهم خيرات الكل، خيرات الكل يشيخوا بها الناس، خاصة انك الذواقي يولوا ياكلوا يتلذوا.